هاد السؤال 4 بحال السؤال 3. الفرق هو السؤال 3. الفرق هو أننا غادي نديرو هنا في وهنا غنديرو تيتا. علاش؟ هنا تيتا في هاد الزاوية اللي كتكون محصورة، هاد الزاوية اللي كتكون في البلون اكس ايكغيك، هاد الزاوية اللي كتكون في البلون اكس ايكغيك كتكون محصورة من 0 حتى ل 2 بي، يعني أقصى قيمة عندها هي 2 بي. وهاد الزاوية اللي كتكون الفوق كتكون من 0 حتى ل بي، وهنا عطانا تيتا محصورة من 0 حتى ل 2 بي، يعني تيتا غادي تكون هنا. هنا غادي تكون تيتا، وفي غادي تكون الفوق، هنا غادي تكون في محصورة من 0 حتى لواحد الفا. معرفناش ديك الفا شحال كتساوي، المهم واحد الفا. هاد البوان هادي كاينة في هاد السيرفاس نتاع هاد السفيرة هادي. شنو هما لي كوردوني اللي قال نحسبو بيهم؟ كوردوني سفيريك. هاد الحالة غادي تكون ار في تيتا. كنحسبو لا سيرفاس، يعني ار مكتفارياش، هنا تبقى لنا تيتا و في. غادي ناخد واحد الجزء من داكشي اللي بغينا نحسبو، وحنا بغينا نحسبو السيرفاس، يعني غادي ناخد واحد الجزء من هداك السيرفاس. غتكون دايرة بحال هاد الشكل هذا، بحال هكا قوس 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 قوس، بحال هاد الشكل. هادي دي دو اس. هاد القوس هذا غادي نسميوه القوس اللي تحت نسميوه دي ال بريم، وهاد القوس هذا اللي في الجنب غادي نسميوه دي ال. شحال كيساوي دي ال و دي ال بريم؟ دي ال فين هو دي ال؟ هو هاد القوس اللي هنايا كيتغير لنا بدالات في، والشعاع نتاعو هو ار. ار ولا ار كبيرة، مثلا عطانا ار كبيرة دونك ار دي في دي ال بريم. هاد دي ال بريم هذا، هاد القوس اللي لتحت اللي هو هذا، شحال كيساوي لنا؟ رو شعاع في دي تيتا. رو كينتمي لنا كوردوني سيلندريك، خصنا نعوضوه. شحال كيساوي لنا رو؟ عندك هاد الزاوية هادي هي هادي في، وهنا قائم الزاوية تكون بحال هاد الشكل هذا. هادي هي في، هذا هو رو، هذا ار. رو شحال كيساوي؟ ار سينوس في. غادي نعوضو في دي ال بريم، ار سينوس في دي تيتا. هذا هو دي ال بريم. دي اس، هاد دي اس هادي شحال كتساوي؟ دي ال بريم دي ال. ندخلو على انتغرال دوبل بجوج بيهم، شحال كتساوي المدة الأصلية نتاع دي اس هي اس، نفرقو الانتغرال عليهم بجوج. دي ال بريم دي ال شحال كتساوي لنا دي ال بريم؟ ار سينوس في دي تيتا، و دي ال كتساوي لنا ار دي في. ار و ار كونستونط، نخرجوهم لبرا، نديرو سينوس في دي في دي تيتا. في باش محصورة في عطاوها لنا، هاهي من 0 حتى الفا، و تيتا محصورة من 0 حتى ل 2 بي، هاهي من 0 حتى ل 2 بي. ار او كاري الدالة الأصلية نتاع السينوس موان كوس في من 0 حتى الألفا. الدالة الأصلية نتاع دي تيتا هي تيتا، ونعوضو ب 2 بي تعطيك 2 بي، وغادي نعوضو. عندك ار او كاري 2 بي موان كوس الفا، هاد الموان هادي موان كوس زيرو. شحال كيساوي لنا هادشي؟ كوس نتاع زيرو شحال كيساوي؟ واحد، مع الموان هي ناقص واحد، مع هاد الموان هي واحد،
ار او كاري دو بي شحال كيساوي 1 موان كوس الفا. هاهي هادي الصفة زعما كنقلبو. الا كانت الفا مثلا هي هادي بحال راك حسبت هادي، بحال راك حسبت هاد السيرفاس هادي، يعني وإلا كانت الفا مشات لنا، إلا هاد الفا مشات لبي يعني بحال كتبت السيرفاس نتاع السفير كاملة، وإلا مشات لنا هادي بي كيمشي لنا هذا ناقص واحد، ناقص هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، جوج بي في جوج هي 4 بي ار او كاري، يعني 4 بي ار او كاري هي السيرفاس نتاع السفير كاملة اللي حسبناها في السؤال اللي قبل. في السؤال 5 قالك كالكيلي en utilisant le coordonnée sphérique le volume d'une sphère de son trou de rayon R. دابا غادي نحسبو الفوليم نتاع السفير باستعمال لو كوردوني سفيريك. الا بغينا نحسبو مثلا هذا شنو كنديرو؟ كنضربو الطول في العرض في الارتفاع، يعني كنديرو ا في بي في سي. هذا هو الفوليم نتاع مثلا واحد لوطومبيك. الطريقه باش نحسبو حتى الفوليم نتاع واحد السفير او الفوليم نتاع شي حاجه بشكل عام كيفاش ما بغات تكون. كنضربو مثلا هذا في هذا في هذا، ولا كنضربو هذا في هذا في هذا. هذاك هو الفوليم. هادي واحد السفير سامبل بغينا نحسبو الفوليم نتاعها. باش غادي نحسبوه باستعمال لي كوردوني سفيريك، يعني غادي نستعملو رو، غادي نستعملو ار في تيتا، ار في تيتا. ولا بغينا نحسبو الفوليم نتاع شي حاجه، حنا بغينا نحسبو الفوليم يعني غادي ناخدو واحد الجزء من هذاك الفوليم. فين كاينه ار هي هادي، هنا كتكون ار. في هاد الحاله انا خديت في هنا في، وهنا غادي تكون تيتا. دابا كيفاش غادي شحال كتساوي لنا باش محصوره الزاويه فيه وباش محصوره تيتا؟ في هاد الحاله محصوره في، محصوره من زيرو حتى لبي، من زيرو حتى بي او تيتا، من زيرو حتى لدو بي، دو بي. وغنزيدو حاجه اخرى ثالثه واللي هي ار. هاد ار هذا باش محصور من زيرو حتى الشعاع كامل تاع السفير. شنو هو الشعاع كامل تاع السفير؟ هو ار هذا هو عطانا، يعني ار الصغيرة محصورة من زيرو حتى كروند ار. دابا في هاد الحالة مكاينش شي كونستونط في هادو، بثلاثة غادي تفاريا. عندك في المرة الأولى غادي نفيكسيو هادوك جوج بيهم ونغير ار، هذا هو ار. أنا غادي نغيرو، غتجينا مثلا هنا مثلا هذا هو ديد ار. في الحالة الجوجة مثلا غادي نفيكسي ار وفي، لا غادي نفيكسي ار وتيتا، غتجينا بحال هاد الشكل مثلا. سبق انت اللي عجبك، المهم انك تكون فاهم. في الحالة الثالثة غادي نفيكسي ار وفي ونغير تيتا، يعني غادي يمشي هكا اولا هكا. هذا شنو سميتو دي ار، وهذا شنو سميتو مثلا دي ال، وهذا هاد القوس هذا اللي غادي يكون هنا غادي نسميه دي ال بريم، وهذا هو دي ال بريم. انا غادي نعاود نرسمو لتحت باش غادي تفهمو مزيان. ها هو غادي يجينا هاد الفوليم الصغير اللي هنايا، غيجينا بحال هاد الشكل هذا، بحال هذا. هادي هي دي دو ار هادي، وهاد دي دو ال هي هادي، ودي دو ال بريم اللي غتكون هنا اللي هي هادي هنايا هي هادي. يعني الا بغيت نكمل الفوليم غيجينا بحال هاد الشكل هذا. الا بغيت نحسب مثلا هاد الفوليم هذا دي دو في اللي هو هذا دي في شحال كيساوي؟ شنو درنا هنايا في الاول؟ ضربنا هذا في هذا في هذا، حتى هنا غنضربو هذا في هذا في هذا. شحال كيساوي؟ دي ار دي ال دي ال بريم. خصكم تخيلوا بان هاد الفوليم هذا راه في وسط السفير، في وسطها لداخل،
ماشي لبرا ولا في السيرفاس، لداخل في وسطها. يعني هاد الار هادي نتوما شفتو هاد الار محصورة من زيرو حتى الار كونط ار. ولا كنت تقدروا تلقاو دي في بحال هكا، ولا تقدروا تلقاوها بحال هكا الفوليم. دابا بقينا غير نحسبو شحال كتساوي لنا لانتيغرال تريبل هاد المرة. دي في ندخلو لانتيغرال اليوم بثلاثة دي ار دي ال دي ال بريم. دي ال فين هي هادي اللي غتغير لنا باش بدلالات في، يعني الشعاع اللي هو ار والزاوية باش دار هي دي في ديت في. هي الدي ار غادي نخليها كيما هي، والدي ار شحال قلنا ار صغيرة في دي في. هاهي و دي ال بريم هاد القوس اللي هنايا اللي هو هذا شحال كيساوي لنا؟ هذا رو كيساوي لنا رو دي تيتا باش دار كيساوي رو دي تيتا. رو شحال كيساوي؟ هاد رو شحال كيساوي؟ هاد الزاوية هي هادي، والسينوس نتاع هاد الزاوية هادي اللي هنايا شنو هو المقابل على الوتر، يعني رو على ار. ويعني رو شحال كتساوي؟ هي ار سينوس في. انا نكتبها هنا دي ار دي في شنو قلنا؟ ار سينوس في. هادي هي هادي دي تيتا. بقينا دابا غير نفرقو الانتيغرال ونجمعو كل فاريابل بوحدو. نفرقو الانتيغرال قلنا نجمعو ار. شحال كاينة من ار؟ كاينة هادي وهادي ار او كاري دي ار. شنو كاين اخر؟ كاينة سينوس في دي في، وكاينة دي تيتا باش محصورة ار. فين هي؟ محصورة من زيرو حتى كونط ار. هي باش محصورة في من زيرو حتى بي. هي باش محصورة تيتا من زيرو حتى لدو بي. هي دابا بقينا غير نحسبو الدالة الأصلية نتاع ار او كاري هي ار بويسونس تروا سور تروا من زيرو حتى لار. الدالة الأصلية نتاع السينوس موان كوس في من زيرو حتى لبي. الدالة الأصلية نتاع تيتا نتاع دي تيتا هي تيتا من زيرو حتى دو بي. دابا غير نعوضو بار ونعوضو بزيرو. ار أس تروا ولا عوضنا بزيرو راه كنمشي لزيرو، يعني ار ناقص زيرو ناقص كوس بي ناقص كوس زيرو. نعوضو هنايا بدو بي ولا عوضنا بزيرو زيرو. شحال كيساوي لنا هذا؟ واحد، وهذا ناقص واحد، يعني ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج، ناقص هي زائد جوج. شحال كتساوي لنا؟ ار تروا سو تروا شحال قلنا هذا كيساوي جوج بي. شحال كيساوي لنا؟ يعني ربعة بي ار أس تروا سور تروا. شنو هو هذا؟ هذا هو في الفوليم نتاع السفير يساوي ربعة بي ار بويسونس تروا سور تروا. هذا هو يعني الدالة الأصلية نتاع دي فير هي في
في في في في هاهي صافي.